جهاز البخاخ المحمول من شركة شاومي بحجم خفيف، ممكن انك تشحنه تشيله في الطايرة واي مكان راح يساعدك. طبعا فيه راسين للكبار وللصغار، يشحن عن طريق واير المايكرو يو اس بي وتحمله في اي مكان. طبعا هذا مفيد جدا للناس اللي عندهم نوبات سعال، طبعا للاطفال وللكبار في نفس الوقت. الناس اللي عندهم ربو واللي عندهم احتقان كثير هذا الجهاز راح يساعدكم. بالنسبة لطريقة استخدام هذا البخاخ جدا بسيطة وعملي جدا. مجرد ما تركب هذا القياس اللي يناسبك، سواء كان هذا للصغار او هذا الراس الثاني للكبار، تضغط على هذه وراح يعطيك بخاخ جدا مناسب وبأداء جدا عالي. طبعا هنا المكان اللي تحط فيه السائل اللي الدكتور وصف لك اياه، او السائل خاص يباع في الصيدلية. شوف حجمه، شوف الأداء ماله جدا عالي. شوف بس الأداء، يا سلام. شاومي معهم مقولة يقول لك إذا دخلت في منتج تعطيك 3 أشياء وتكسرهم في السوق. تعطيك شكل أنيق، وتعطيك كواليتي عالي، والسعر التنافسي. ايش تريد أكثر من كذا؟ كل هذا ومحمول وبطارية وشحن وأداء عالي ب 22 ريال فقط. روح شوف الصيدليات بكم يبيعوا. طبعا مثل ما تكلمنا كثير راح يفيد الناس اللي عندهم سعال، للأطفال وللكبار، بس مش للأطفال، حتى الكبار راح يفيدهم. الشيء الثاني اللي عندهم ربو، نفس الشيء كثير راح يفيدهم هذا البخاخ. والناس اللي عندهم احتقان نفس الشيء راح يفيدهم هذا البخاخ.